عندنا هذا l'exo تاع الحسوب، حساب الجهود القاطعة وحساب عزوم الانحناء. Donc نبداو بحساب جهود القاطعة. Donc أول حاجة اللي نديروها، نديرو المنطقة، نكتبوها المنطقة. المنطقة في المنطقة هنا، المنطقة هنا، المنطقة. Bon، هذا spécial تاع الباك اللي يحبو يجيبو les notes directes. Donc المنطقة A B، بعد المنطقة B C، بعد المنطقة C D. Donc نبداو هنايا منطقة A B، ومن بعد المنطقة B C، بعد المنطقة C D. صح. Donc نديرو محصور X محصور، نجو هنايا نديرو X محصور، نديرو هنايا X محصور. صح. نروحو لمنطقة A B، منطقة A B. Donc هادي منطقة A B تاعنا هذه هي. نديرو par exemple مقطع هنايا X، X ممكن يكون هنا، كما انه ممكن يكون هنا، ممكن يكون هنا، هنا، ممكن يكون في ال B، ممكن يكون في ال A. Donc احتمال تاعو بالك يكون في ال A، la distance تاعو شحال؟ Zéro. Donc نكتبو هنايا zéro. وبالك يكون هنا، كما بالك يكون في ال B، ال B البعد تاعو 30. Donc المجال اللي يكون فيه القطع تاعنا ال X محصور بين هذه ال point وهذه ال point. صح. Donc نجو للمنطقة B C، منطقة B C، وندو دوك les flèches لي مور B C. صح. منطقة B C. Par exemple درنا القطع هنايا X، ممكن يكون هنا، ممكن يكون هنا، ممكن يكون هنا، ممكن يكون في هذه ال point هذه. هنا ما يقدرش يكون parce que كلها منطقة B C. Donc كان يكون في ال point هذه B، شحال la distance؟ 30. Donc ديرو 30 هنايا. وقادر يكون في ال point C، شحال la distance؟ 60. صح. المنطقة C D. Donc قاع la barre هذه ندير. C D. Par exemple نديرو المقطع هنايا، يقدر يكون هنا ال X تاعنا، يقدر يكون في هذه ال point، يقدر يكون في هذه ال point، كان يكون في هذه ال point تاع C، c'est-à-dire شحال la distance؟ 60. كان يكون في هذه ال point هذه، c'est-à-dire 100 la distance. 30، 30 plus 40، 100. هذه نجو هذه تاع المجال برك. Donc نمحوهم. Bon، même هادو يكونو تاني في الانحناء. Donc غير منا ونكوبيوهم، ما عرفنا كيفاش جاو. Donc غير منا ونكوبيوهم هادو. صح. شو هنايا؟ Donc نمحيو هادو اللي خدمنا بيهم. Ça y est. Donc أول حاجة اللي نديروها في تاع القطع، جهود القاطعة ولا القطع، donc نكتبو T T، كل منطقة نديرو T T T، صح، نديرو égal. Égal égal. Donc كي نديرو المقطع تاعنا القوى اللي راهم على la gauche تاع المقطع ندوه نسقطوهم على Y، في ال T نسقطوهم على Y، صح. المنطقة AB، المنطقة AB نديرو المقطع تاعنا، قلنا ندو اليسار اللي على المقطع. Donc عندنا هذه، عندنا غير هذه، عندنا RA، كي نسقطوها مع Y c'est-à-dire في ال plus موجبة، نديرو RA plus، نكتبوها هاكا plus RA، صح. كملنا مع هذه المنطقة، بعد في la fin نديرو les valeurs تاعنا. Donc المنطقة BC، BC BC، نديرو المقطع تاعنا. المنطقة قلنا ندو القوى اللي على la gauche، c'est-à-dire عندنا هذه، عندنا هذه، نسقطوهم مع Y، RA بال plus وهذه بال moins. Donc واش تولي؟ تولي RA RA moins FB، parce que هذه كي نديرو لها إسقاط نلقاوها سالبة مع ال Y، عكس ال Y. المنطقة CD، الطريق تاعي نشف CD، نديرو قوى اللي على la gauche، هذه مع هذه مع هذه، هذو في زوج سالبين، هذيك موجبة. RA moins FB moins شنو هذه FC. صح، ونشوفو هنا القيم اللي عطاوهم لنا. Donc هذه égal 180 نيوتن. Donc عندنا هذه égal RA قلنا moins FB هاي لي 400 égal 40. Donc عندنا هذه égal هاي ليك RA moins FB، هذه نحطوها 440، ولا باش ما تلفكمش نديروها direct moins FC شحال 1500. Égal صح. نجو نرسموهم. Bon هنا عندنا او الاخر ال flèche تاعنا تاع ال plus و تاع ال moins، donc هادو les valeurs اللي يجو هنايا بال plus، les valeurs اللي يجو هنايا بال moins. Donc عندنا منطقة AB، منطقة AB هذه عندنا ال RT égal 880. Donc نديرو flèche هكا، هو كاين سلم تحبو تخدمو بالسلم، أنا عندي بال micro. Donc نديرو لاخر تاعنا plus هنايا، نديرو هنايا 180 نيوتن. نيوتن، ونحشرو هذي. هكا. دوك نروحو للمنطقة BC، c'est-à-dire من BC هذا ال couloir تاعنا. Donc عندنا 440 هنايا à peu près، هنايا 440. نديرو ال signe plus تاعنا. Plus نكتبو هنايا 440 نيوتن. نهشروها كيف كيف. Bon في الباك ولا في l'examen تلقاهم راساس هادو يتهشرو ماشي ب les couleurs هاكا. نزيد المنطقة CD، couloir هذا شحال لقيناه؟ Moins 1020 à peu près هنا. نديرو مننساوش ال signe moins تاعنا. نهشرو. نكتبو الآخر تاعنا. 1020 نيوتن. هذا هو ال T تاعنا. دوك نروحو انحناء، صح. Bon عندنا هنايا الفرق بيناتهم، هنا كي يكون Y طالع وعندك القوة هذه طالعة ونفس الاتجاه معها، c'est-à-dire هذه plus. بصح هنايا العزوم هذه دير في بالك بلي هنا Y، هنا MF، دير في بالك بلي يا ودي هنايا هذه Y égale ولا ديرها égale moins MF، عكس، صح. هذه Y égale moins MF، دير في بالك صح، c'est-à-dire العكس تاع ال MF، c'est-à-dire هذه كي تكون هذه مع الاتجاه تاع هذا moins، كي يكون شوف القوة par exemple هذا ال MF تاعنا، هذا كي يكون نفس الاتجاه مع هذا، هذا يولي moins، العكس تاع هذه، وهذا كي يكونوا متعاكسين في الاتجاه مع هذا، هذا بال plus، وهذا كيف كيف متعاكس الاتجاه مع ال MF، هذا بال plus، وهذا مع اتجاه تاع ال MF كيف كيف الاتجاه، donc هذا moins. شفت الفرق بيناتهم؟ Bon معليش خلوها هكا باش donc أول حاجة نديروها نكتبو MF بال noir، MF égal، نجو هنا ثاني MF égal، وهنا égal. أول حاجة نديرو RA، شت هادي تاع T هادي، تشوف هاذيك الآخر. علاش اللي تجي من هذه كيما راهي، نفتحو لها هنايا قوس ونبدلو لها الإشارة، اللي كانت هنايا بال plus تولي بال moins، نديرو لها قوس. تشوف هنا تولي لقينا RA برك، RA في T. هنا واش تولي؟ RA RA أي حاجة. شوف RA fois، نحلو قوس، نديرو x moins، شوفو نديرو x moins، سكرو القوس، صح. شوف هذو تاع T هذو كامل نعاودو نكتبوهم كيما راهم، ودوك نعاود. شوف ال deuxième، في الأولى لقيناها هاكا، شوف تاع T الأولى، في تاع T لقيناها هاكا، صح. و ال deuxième لقيناها هاكا تاع T، هاكا. La troisième هنا هاكا. Donc هنايا كانت هاكا برك وحدها، donc هنا تتقلب، هنا كانت plus، donc هنايا تولي moins، parce que العزوم ال plus تاعو يتقلب، اللي معاه في نفس الإشارة، اللي معاه هنا في نفس الاتجاه يولي moins، واللي عكسو في الاتجاه كيما هذا هابط وال MF طالع، هذا يولي بال plus. شوف نعاودو نكتبوهم كيما راهي. شوف RA RA، ندخلو l'espace تاع الإشارة، نكتبو FB، ولا نشوف نكتبو هذه MA، نحلو قوس x moins. دوك فاهمكم هذيك x moins كيفاه، ندخلو تاع الإشارة تاع ال MF تاع ال FB، نكتبو FB، نحلو قوس، نديرو x moins، نديروها صح، ونجو لهنا كيما اللي خدمناها، نديرو RA، نحلو قوس x moins، نسكرو قوس، ندخلو l'espace، نكتبو FB، نحلو قوس x moins، نسكرو قوس، ندخلو l'espace، FC fois i fois x moins، سكرو، صح. Donc قلنا هذا كانت plus ولات moins، في ال T كانت plus ولات moins، وهذه كانت plus، donc هنايا تولي moins moins، نبدلولها la couleur ولات moins، هذه كانت moins تولي plus، donc هذه كانت moins كانت plus تولي moins، وهذه كانت moins تولي plus، وهذه كانت moins تولي plus، صح. Donc قلنا كي تكون معاها في نفس الاتجاه moins، كي تكون السهم تاع القوى هذه مع ال MF نفس الاتجاه moins. Donc حاجة ساهلة، واش نديرو؟ الأولى هذا ال vide وين نعمروه؟ نعمرو هذه، راك تشوف هذه الأولى نحطوها هنايا، واش تولي؟ تولي zéro، صح. هذه كيما راهي، هذه هي هذه، نعاودو نحطو ال zéro هنايا. تشوف هذه 30، هذه 30 نحطوها هنايا، واش ولات؟ 30، صح. هذه كيما راهي هذه نهبطوها هنايا تولي zéro، هذه هنا قلنا 30، وهذه 60 تهبط هنايا. صح، تولي هنايا 60. Donc نكملو، ça y est، دوكا نمحيو هذه t، نوريكم كيفاش جات. هذه كاين هذه في الكتاب وما تلقاهاش، هذه تاع moins zéro، هما يديرو direct RA x. هذه نفهمكم كيفاش هما ياك شغل كي ينشرو هذه، هذيك تروح على بها ما يديروهاش. Donc هذه نمحيوها وهذه نمحيوها. Donc رانا لقينا عمرنا الصوالح تاعنا. Donc نديرو نكتبو C، نحلو جملة هكا صغيرة، نديرو quel x، x محصور بين 30 ولا quel x يدي zéro، quel x، x égal zéro implique ال MF شحال يولي يساوي، و x كي يدي 30 شحال يساوي، نديرو x égal 30 implique MF شحال يساوي. ال x كي يدي zéro، هنا par exemple نعوضو هنايا zéro، par exemple هنا نعوضو zéro، zéro moins zéro، zéro في عفسة، c'est-à-dire MF égal zéro newton mètre. صح. نجو هنايا quel x يدي 30، هنايا تولي 30 ناقص zéro تسمى 30 في هذه في ال RA. RA شحال لقيناها؟ RA شحال؟ RA هايديك تما واش تولي؟ 880 و 30 تما 26400 بال moins، بصح moins 26400 newton millimètre. صح. هنا نعاود نكتبوها هنايا مرتبة var، نديرو C quel x يدي شحال 30 دوكا، و ال x يدي 60. Bon تاع 30 مكان لاه تحسبوها، parce que كي دي تعوض هنايا 30 تولي لك هنا RA هذه fois 30، وهنا كي تعوض 30 و 30 تروح لك zéro، تسمى تبقى لك هذه la valeur هذه اللي حسبناها التالية. Donc implique MF F égale moins 26 newton millimètre. صح. نديرو flèche كي ال x يدي 60، c'est-à-dire هنا تولي 60 ناقص zéro هي 60 في ال RA هذه بال moins، وهنا تولي لك 60 ناقص 30 تسمى 30 في ال FB، يتسمى واش؟ تسمى 60 في ال RA ناقص 880 fois 60 égal زايد ال FB. شحال عطاها لنا ال FB؟ FB 400 زايد 400 في 60 ناقص تسمى 30 égal nos valeurs كبيرة. Donc راني غالطين في، راني غالط ماشي أنا غالطين. Donc قلنا 60، 60 في RA، RA شحال؟ RA 880 fois 880 في ناقص 1 parce que راهي بال moins. ناقص 1. 880 في 60 في ناقص 1. donc كيف نديرو ناقص 1 في voilà. هذه plus FB 400 400 fois 30. لا كاين خطأ، راني غلط في الحساب. ال moins هذيك معرفتش كيفاش نجبدها بلا نحسبها. donc عندنا نديرو هذه وبعد نقصوها direct. شوف عندنا 40 400 fois 30 moins fois 60. ايوا هذه هي فين محبش تخرج. donc نكتبو F est égal شنلقيناها تشوف FB plus AX RAX donc غادي نسقموها من بعد. هذه كيفاش 60 نعاودوها 1880 fois 60. هذه حسبنا ال côté هذا، donc بقالنا ال côté هذا plus 400 fois 30. كبيرة بزاف، حسبها بالآلة حاسبة دقيقة. مفهمتش أنا هنا على محبش تخرج. donc 40 100 مليمتر صح. نجو هنايا تاع 60، تاع 60 كي تعوضها هنايا الأولى تبقالك RA fois 60، تعوضها بال deuxième توليلك FB fois 30، تعوضها هنا تخرجلك ال zéro. c'est-à-dire ندو هذي la valeur هذي التالية بلا ما نضلو نحسبو، نديرو si x égale 60 implique MF égale la valeur هذي اللي لقيناها الأخرى 40 0 0 نيوتن مليمتر صح. نعوضوها بتاع الميل، تما هنايا توليلك RA fois 100 plus FB fois 70 plus FB. نسيوها على حسب هذه منعرفش نخدم بها، مفهمتش علاش. donc عندنا 40 تاع هذه اللي داخل كي نعوضو ب100 fois FC، FC شحال؟ شو هذه كوبيوها قلنا 40 fois FC. fois FC تاعنا 1500. Plus ال FB، ال FB قلنا 400 fois 70 moins R A. بال moins، c'est-à-dire X moins plus FC 60، donc هنايا 30 plus، oui، X égal. كي نخدمها بالآلة حاسبة normal تخرج، وبالميكرو ما تخرجش. هاني خويا 100. 0. Donc نجو للرسم تاعنا. Donc عندك المنطقة AB، ال signe تاع ال plus تاعنا، ال signe تاع ال moins. Donc عندنا 0، ال moins 26 mille، donc à peu près هنا. Donc تهبط هاكا à peu près، هذه la valeur هي 6 4. أصبر نكتبوها بالآخر. هاي خليها ما نكتبوها direct. هاي بلا ما نضل نكتب في الوحدة، donc الوحدة تاعها كامل هذه. ايوا، donc عندنا هذه خط جماعة، ماشي ناخذها، هذه خط. Voilà، donc عندنا من ثما وتزيد la valeur واحدة أخرى تزيد تهبط لتحت. Donc عندنا من هذه، donc من ال zéro لهذا، من ال zéro ل 26 400 حتى ل 40 800. Donc تزيد تهبط لهنا هذه 40 800 avec signe moins. صح، donc هو المنطقة CD، donc من هذيك la valeur jusqu'à zéro، تما من هذه la valeur اللي عندنا هذه jusqu'à ال zéro تاعنا هذه. من بعد نديرو هنايا soit ديرو وحدة في الوسط، soit كل وحدة وديرو لها وحدة تاعها، معليش. وحدة برك موا نقعد هنا هاكا moins moins moins، وهذا تفشروه. هذه هي.